بسم الله. السلام عليكم خوتو الرياس المغاربة les Algériens, les Tunisiens et toutes les personnes que je remercie et ils interagissent معنا. الموضوع ديال اليوم موضوع un petit peu difficile mais نمشيو معاه دقة دقة باش نحاولوا نفهموه. هو ديال لو روبو بيولوجيك وديال النوكيل. نقدروا نقولوا روبو بيولوجيك كما جاوبونا بعض الاخوان هي الراحة البيولوجية ملي الحوت كيكون كيبيض، والنو كيل انتم عارفين تو كيل هي تيي نو هي نو با تيي لو بواسون. كانت بحال هكا القضيه فاسيل، ولكن حنا نحاولوا نحاولوا نشرحوا هادشي سيانتيفيكمون مالغري كاين الاخوان اللي ضد لو سافوار وضد لا سيونس اللي قالوا بان حنا كناخذوا كوبي كولي كنديروا بزاف د الحوايج. غير بغيت نقول لهذوك الناس ميم كوبي كولي لا ما عندكش لا باز سيانتيفيك راه ما تفهمش كوبي كولي. باغ اكزومبل التيلوفاز ولا ميوز كومون تو فا كوبي كولي ما فهمتيش لا باز ديالها. شي واحد في الانفورماتيك ما يقدرش يدخل الموسوعات، والموسوعات كانوا لو شفت ليستوار ديال الناس اللي كانوا في لاج دور العصر الذهبي ديال لي زاراب، كانوا لي زاراب وصلوا بالعلم وبلا سيونس وبالعلم ما نقدروش نديروا ان با. نهار جات لا رونيسونس ديال النهضه الاوروبيه هذوك النصارى مشاو اول حاجه من لي فاكتور اللي خلى الانهيار ديال لاج دور دي زاراب وهو المطبعه لامبريمري. ايزون انفونتي المطبعه هايدلبرغ، ومن تما بداو كيطبعوا الكتب وكيشرحوهم باش يوصلوا. دونك شي كياخذ مع شي. دونك لو سافوار عطانا الله بهذا الشيء ديال جوجل نوبيش نزيدوا القدام. وناس اللي ريسبونسابل وجون ils sont d'autres de la science, je comprends pas. Sans le savoir, sans la science, on peut pas avancer. Et ça, je vais l'expliquer maintenant. Déjà, سمعنا ديك المره سي محمود في رحله صيد بان البلاك باس ما كانش موجود في بين الويدان. ايوا شرحوا لينا علاش ما كانش موجود. باسكو الهضره المداوله هي كيقول لك موالين الشبك، مي سا ديبون با كود موالين الشبك. وهادشي ماشي غير حنا غير بالحكم ديالنا اللي قرينا لا بكتيريولوجي وقرينا لا بكتيريولوجي وكتبنا كتوبه وكنا في السيت وداكشي. دونك لي دوني اللي كنعطيهم راه ما عندنا اصدقاء مازال في لونيفرسيتي بيير اميري كوري ا باري، وعندنا دي زامي اونكور ان بلجيك دون دي لابوراتوار دو ريشيرش. ملي كنحصلوا كنتعلموا حنا كنتعلموا كل نهار. دونك غير باش لو سافوار لا ما كانش سافوار ما نتقدموش. دايور لي لور لي كومبينيزون لي زامسون راه كلهم جايين عندهم. دونك فوالا سيتي اونتر بارونتيز. قبل ما ندخل في الموضوع كان الاخ واحد سولني قال لي ديك المره هضرنا على الحوت ديال القصبه احسن من هذا في البنه. قال لي او البنه كيفاش نديرو حنا المغاربه في التقاليد ديالنا كنطيبوه. قلت له متفق معاك، حتى شديتي الحوته بون الله يكون في العون. كاين اللي كيشري شرغوه ديال 70 درهم الكيلو كيشدها، لا درنا لها الزيتون والحامض المصيار والثومه والمسائل والكمون والبزار وخليناها كطيب واحد ساعه ولا هذاك الشيء، راه البنه ما اون بو با ديستينغي هذاك لا فينيس ديال الحوت. باغ كونطخ شي نهار مع الناس اللي كيصيدوا يشد هذيك الشرغوه يضربها فيلي من هاد الجهه، يعطيو دو فيلي وغير يسخن شويه الزيت، واحد معلقه الزيت في المقله، يسخن هذاك الزيت شويه يحطها على الجلده ديالها 1 مينوت بالماء بيضت واحد شويه ويقلبها ابين، يدير لها غير الملح تو سامبلومون ان بتي بو دو سيل، ولا غادي تمدق اكزاكتومون لا ديفيرونس ما بين الحوت. دايور جدودنا كانوا كيطيبوا على الطاجين. حنا كنعرفوا بان طياب الطاجين هو احسن طياب اللي كاين. دابا هما رجعوا لي زوروبيان كيسميوها لا كويسون ا باس تمبيراتور سيتادير 60 دوغري. كانوا كيخليو الفخر كيهبى علاش كيديروا الطاجين كيخليوه يطيح بادون 2 اور. علاش؟ باسكو كنعرفوا بان ندخلوا شويه في الكونسوماسيون. سمحوا لي، الفيتامين سي elle disparaît à 60 degrés. كتسخن كتمشي بحالاتها. طلعنا ل 120 degrés لي سيل مينيرو لي زوليغو اليمون لي فيتامين ما كيبقى حتى حاجه فيه. اش كناكلو سيرتو في الكوكوط حيت كطلع البريسون بزاف مزدود عليها. هذيك راه كونت مينوت ما حنا كنغمسو كناكلو ما كنستافدوش بزاف بحال لوميغا 3 اللي كاينه في الساردين كونتر لي مالدي كارديو فاسكولير با مال دو شوز حيت كيطيبوا. اما الا بغيتي تمدق منه وتستافد منه وليداتك والعائله ديالنا، راه الحوت لا ضربتيه فيلي كديروا على الجلده ديالو بعدا لو بروتيج عنده 1 مينوت وتعاود تقلب تخلي الزيت يسخن في المقله وتعاود تقلبوا على الجهه 1 مينوت ودير ان بو د سيل وتما تمدق لا ديفيرونس
ما بين درعي وما بين شرغو وما بين لادوراد وما بين سان بيير. هذه غير سيتي اونتر بارونتيز. وهاد القضيه ديال الطياب اللي كيديروا باش كيتقلاو هذاك الشيء، كانت واحد لا رياكسيون دو مايير. سي ان ميدسان شيميست هو اللي كيعطي هذيك لا كولوراسيون ملي كنشويو اللحم. وخاطر داك البرودوي علاش رجعوا ليه هذاك البرودوي ابارامون كونسيريجين ملي كنت تشوي كفته ولا تشوي السردين ولا تشوي هذيك لا رياكسيون ديال اللي كتولي قهويه لا كاراميليزاسيون. سي دي بروتيين اللي كاينين في اللحم مع مع لو سكر. السكر انتم كتشوفوا السكر ملي كتذوبوا كيولي كراميل، وهذا الكراميل هو اللون ديالو اللي باش كيولي قهوي. غير هو زيدي طيبتي كيولي كونسيريجين. هاد الميثود ديال لا رياكسيون دو مايير هي اللي كتعطيك غلوكو، كتشم ريحه الشوا وريحه الكبده كتشوى داك الشيء كتشهيك. دونك لاغوم تو اي بازي سور لا رياكسيون دو مايير. هاد في القضيه ديال دايور يوتيليزي بار لي لابوراتوار كوزميتيك. هذاك لومبر سولير اللي كيديروا الناس كيدهنوا على يدو راه فيه بوكو دو سكر. علاش؟ حيت هذيك اللون القهوي سي لا رياكسيون ما بين السكر وما بين لي بروتين. لي بروتين هو اللحم ديالنا كندهنوهم بالسكر غراس لا شالور، بحال الشالور ديال العافيه هي الشمس كتبرونزا ديك الساعه. سا سيتي اونتر بارونتيز نساليو هاد القضيه وندوزو عليها. دابا نرجعوا للموضوع ديالنا. الموضوع ديالنا اكزاكتومون وهو ما نقدروش نهضروا على الروبو بيولوجيك وعلى النوكيل الا ما رجعناش هذاك الشيء اللي كنا هضرنا عليه ديك المره، وهي السلسله الغذائيه. راه السلسله الغذائيه هي لا باز ديال الروبو ديال النوكيل وديال با مال دو شوز. غير انا جبت هنا، غير خليكم معايا واحد 1 سكوند سمحوا لي. غير ان بتي رابيل اللي كنا هضرنا عليه ديك المره. كنا بان لا باز ديال لو بلونكتون. لو بلونكتون مكون من جوج، مكون من الفيتو بلونكتون ومكون من الزو بلونكتون. فيتو بلونكتون دوريجين فيجيتال، هذا فيتو بلونكتون كنت هضرت عليه ديك المره، هو اللي كيعطينا 50% ديال دابا هاد الاكسجين اللي كنتنفسوه، و 50% الغيب لي فوري وكل شيء، وكي ابسورب ثاني اكسيد الكربون 50% اوسي. دونك un rôle très important. هاد الزو بلونكتون شكون اللي كيتغذى منه؟ لي فيتو بلونكتون كيتغذاو منهم زو بلونكتون. هاد زو بلونكتون هضرت عليهم شنو هما؟ هما توسكي وليدات صغار ديال لي موليسك، لا سيش، الروطال، الكونكوبر دو مير، هذاك البطاطا، البسطيط، هما اللي مصوفين هاد الزو بلونكتون. هذا هو اللي قلنا لك نهضر على شحال كيضرب في جريه وكيهبط وكيطلع، هو هاد الشيء. دونك هذا مايون، هذا مايون. بي كاين هنا لي لاغف ولي زو. لي زو ملي الحوت كيبيض كيعطي لي زو وكيتحولوا اون لاغف. هذوك لي لاغف هما اللي كياكلوا الزو بلونكتون باش كيوليو دي جوفينيل، الحوت الصغير. الحوت الصغير كيكبر باش كيعطي البواسون فوراج، هو لا ساردين والماكرو ولي زونشوا. هاد الحوت الكبير تا هو باش كيكبر شنو هما ديال لو ساغ والباج وداك الشيء كيتغداو بواسون فوراج. اي بي كاين الحوت الكبير تو سكي طون اسبادون كيتغدى بواسون بيلاجيك. دونك فو فويي بان لا حيدنا غير ان مايون من هنا ولا من هنا ولا من هنا ولا من هنا، لا بيراميد كلها كتريب. دونك الا شفتوا هاد الايامات سي ديرني جور لا ريجيون است ديال لا فرونس قال لك بان هاد العام 2019 سا ديبون دي سيكتور. قالوا كاين دي سيكتور اللي جيت لا بريطان عندك الحق في شاك بيشور عنده 1 باغ باغ جور، و دوطر سيكتور 0 باغ باغ جور. انا بغيت نسول هذوك الناس ديال العلم كيفاش هاد الناس حطوا هاد المساله، كيفاش عرفوا 1 بار واللي 0 باغ. دونك باش عرفوها الا ما كانوش دي كونيسيونس سيانتيفيك على باز. هذوك الناس اش داروا؟ بس قبل ما كيديروا روبو بيولوجيك سي نورمال، ها هو دار الحوت كيبيض وداك الشيء، ولكن اسكو سي سيفيزون الحوت كيبيض؟ الا كانت هاد الحوت كيبيض هو فيها هنا حنا في هاد المايو هنايا باش كيعطي لاغف. هاد لي لاغف لما لقاوش لي كونديسيون، وهذا الشيء اللي كنقولوا راه كيطرا في الواد، لا ميم شوز في الواد. الواد كاين لي زانسيكت، كاين لي ميتامورفوز، كاين اوتر شوز، غير لي كونديسيون ديال البولسون سي لا ميم شوز. هاد الوليدات لما لقاوش لي كونديسيون بحال الوليدات الصغار، لا ما لقاش حليب وما لقاش الماكله وما لقاش الحال دافي وداك الشيء، راه ماشي كبر. ولا ما كبرش ما نقدروش نوصلوا للبوستون بيولوجيك في اللقاح.
دونك في هذا الستاد هذا ديال لي لارف ديال لي بواسون، الناس اش كيديروا؟ مشاو كيقلبوا بار سيكتور. علاش لقاو ان باغ؟ كاين لانستيتو دو ريشيرش بور فرونسي بور ليكسبلوطاسيون دو لا مير، ايفرمير اللي معروف، وبما بالحكم ديال كنا كنقراو في هذيك الوقيته ملي كنا خدينا لا ليسونس في البيولوجي، وكانوا باغيين يموتيفيونا باش نديروا هادشي ديال لا بيولوجي مارين وداكشي، كان كيخاطروا شي دراري كنا كنقراو واحد شويه مزيان، وتعطينا لوكازيون باش اون فيزيتي ان نافير اوسيانوغرافيك، ان لابوغاتوار فلوتون. جاتنا لوكازيون الحمد لله وشفنا، اون اي دي زوكازيون باش نهضروا مع البروفيسور ماسي اللي كان في لونيفرسيتي ديال بيير ماري كوري، وسولنا ملي دخلنا لابوراتوار اش لقيناهم كيديروا، سوغ كوا il se base la science، باش عرفوا كيقول لك ان باغ ولا هاد السيكتور. دايوغ لو بيولوجيك il se fait par secteur، ما يمكنش نجي لاتلانتيك ونقول لهم شوف دابا سيدي، ولا البريليفمون كنهضر على البريليفمون ريزوني par secteur، c'est-à-dire كاين لا بيريود ديال البيض ديال لي فري il change d'un poisson à l'autre en fonction de son âge، en fonction de la durée de vie. بحال دابا لي زونشوار كيعيشوا غير 2 ans، الاخرين عندهم اونتر 15 ans، وحدين عندهم 30 35 ans، et en fonction de la maturité ديال الحوت. اش كيديروا هذاك اللابوراتوار اللي عطانا لوكازيون باش اون لا فيزيتي دو فيزيو بعينينا، لقينا فيه دي انجينيور اون ميتيورولوجي اللي كيشوف شادين ان سيكتور، هضرنا معاه كيشدوا ان سيكتور وكيقولوا بون هاد لو سيكتور لانجينيور ميتيورولوجي اش كيدير، هو اللي مقابل ليهم في هذاك لو مومون اللي كيديروا البريليفمون، مقابل ليهم ان انستون تي شحال كان التمبيراتور ديال الماء، لو فون منين كاين، العلو الامواج، الماء واش كان تروبل ماشي تروبل. هذا ديبارتمون او سان دو باتو. الثانيين اش كيديروا؟ هذوك مكلفين بسبيسياليتي ديالهم لا سيتولوجي لي سيلول اي لي زو، عندهم ايزاسبير الماء ديال البحر وكيجبدوا منه كيفلتريو منه بار ان فيلي لي زو دو بواسون، وكيشدوا بالوحده كيقلبوها. علاش كيقلبوها؟ هذاك لي زو دو بواسون كيشوفوا فيه واش الانتيريور واش لومبريون كاين ولا بيضه خاويه كيما كتبقى عند البيض وداك الشيء، وكيشوفوا واش هذيك البيضه فيها لومبريون مكون ولا كامل في الصحه ديالو، باش ils peuvent prévoir واخا الحوته كتعطي 1 مليون دو بواسون راه كيبقى منها دو 1 à 10 باسكو البريداتور كياكلوا لهم البيض ديالهم ياك. دونك كيقلبوا واحد تما بنت مقابله كانت اتيديونت كدير الدكتوراه ديالها مقابله غير كتحسب بالبيض، هذا فيه لومبريون، هذا ما فيش اون 3 كاتيجوري، هذا فيه هذا ما فيش، هذا فيه ميت. دونك هما صحاب كاين لاجيرون ميتيو، كاين بيولوجي مارين هي اللي مقابله، كاين لوسيانوغراف اللي كيشوف اش كيديروا عاوتاني، كيشدوا عندهم دي سوندور السونار باش كيشوفوا لي بون دو بواسون، وهذاك الشيء هاد لي جون خدامين فوق 30 عام هم ارشيفين هذاك الشيء غراس او سوندور كيدوز ان بون دو بواسون سولون لا كولور اللي كاينه في الاورديناتور، كيقول لك واش هذا شانشا، واش هذا سرديل، واش هذا باغ ولا هذاك الشيء ريبيرتوري عندهم. دونك كاين لي سوندور باش كيسمعوا لي زيكو، وكاين اللي كيعبروا لا فلوريسونس ديال البلونكتون، تما ملي كيعطيهم لا كولور فيرت لا فلوريسونس تاع البلونكتون كيهبطوا ليه واحد انفيلي وكيجمعوا. دونك خدامين بلوس كو 20 بيرسون في الباطو، كل واحد واش مقابل، اي اون فونكسيون ديال هاد لي دوني عاود كيصيدوا الحوت وكيشوفوا في الحوت اللي كيصيدوه تا هو بالشالو كيشوفوا لا فيميل ريبرودكتريس، لا كانت هذيك لا فيميل كبيره ولا اون بوبلاسيون فيسونت، لا كان الحوت كاع كله كيكبر عنده ان اج افونسي، دونك كيشوفوه باغ لي زيكاي كيما قلت هذيك المره كيعرفوا العمر ديالو بحال داكشي ديال الشجر، سي سكون ابيل لا سكاليمتري، كيقلبوا ليه بار ليستري شحال عنده من عام. لا كان اون بيرسون فيسونت راه بحالنا حنا ملي كتكبر ما كتبقاش لا فورس، ما كتبقاش كامل على لا ريبرودكسيون، ما كتقدرش tu te reproduis plusieurs fois avec plusieurs femelles, donc la qualité et la quantité كتقلال ديال لي زو parce qu'il peut pas féconder et تكروازا مع plusieurs femelles اللي في البحر. دونك هما كيعاود كيقلبوا كيقول لك هاد لو مال عنده 7 ans مازال باقي صحاح فور كلشي il peut se reproduire، هاد لا فيميل اللي بيان اون فونكسيون هاد لي دوني كاملين الاخوان ديال الفيتوبلونكتون كيقلبوا عليه، الزو بلونكتون تا هما كيقلبوا عليه، لي جوفينيل اي لي لارف كيشوفوا لهم الكونديسيون ديالهم
الدري الصغير راه ما لقيتيش صوبتي ليه شويه خيزو، صوبتي ليه شويه بطاطا مع الحليب مع هادي، راه كيطلع. ما عطيتيش فيتامين دي باغ اكزومبل كيعطيك ان غاشيتيك، ما عطيتيش لو فير الحديد كيعطيك ان انيمي، شي واحد كي انيميك. دونك الا ما كاينش لو كونديسيون عند لي لارف مزيانين، وحنا كنعرفوا مع الشونجيون كليماتيك كاين لا تمبيراتور، كاين لا سالينيتي ديال لو الملح، وكاين بليزيور فاكتور كي انترفيان. دونك ils étudient هاد العلماء، الناس اللي ما فهمتوش مازال ضد العلم، جو كومبخون با اي دي جون كومون هاد لا سيونس كلها. واحد كيقلب هنا مايو 1 واحد في 2 واحد في 3، فهاد الشيء كامل كيكارتوغرافيوه وكيعطيو لي دوني كوميونيتي اوروبيان باش كيديسيديو على الكوتا. لو كوتا اللي كيقول لك هاد بروليفي نيت عندنا حنا في المغرب 250,000 طن، واش غير كيشير عليها هكاك 260 طن؟ لا سي دي زيتود بور كي ني با اون سور اكسبلوطاسيون دي بواسون. حنا عندنا هاد ليتود كدار في البولب. علاش بارازار البولب عنده 2 بيريود دو روبو؟ راه ماشي فانتاو عليها، راه الناس عارفين هادشي في الانستيتيو ناسيونال دو ريشيرش اليوتيك في المغرب. عندنا لي كومبيتونس، وعندنا المغاربه لي دكتور هنايا وكاينين في لافاك اللي عارفين هادشي. مي بوغ افوار il faut les moyens ou il faut les moyens et les moyens financiers moyens humains باش تشري ان باطو تجيبو هنا باش دير دي دوزاج كامل. سي با بوسيبل. دايور حنا ما دايرينش الروبو بيولوجيك، دايرينو في البول. الشيء الاخر سي ليبر، لحقاش خصك هادوك الناس اللي مشاو غير في ان سيكتور اللي فيه واحد 300 كيلومتر، راه ان موا هما خدامين فيه سيكتور ترونش باغ ترونش، كياخذوا باغ هكتار دو مير، وتما فين كيدوزيو غادي دقه دقه ولو فون ولو تي. دونك يا انورمون دو ترافاي. حنا مازال ما وصلنا لهاد لو كا. دونك كاين غير في هاد الشيء فاش كاين لو روبو بيولوجيك في البول. باش الاخر اون نا با لي مويان بور لو فير مالغري لا فولونتي. كاين عندنا المغاربه، راه هادشي اللي كنقول فيه راه الناس في ناسيونال غوشيك عارفينو كامل. دابا هادشي اللي كيدار الرجعوا ديال النوكيل ملي سالينا من ديال كومون الكوطا داكشي، رجعوا ديال النوكيل. غير كنعرفوا بان البلاك باس سي ان كوميرس انورم. البلاك باس سمحوا لي، البلاك باس كان ظهر ولو النوكيل براسو ظهر في لي زيتازيني يا لونطون، طار على لي سومون هذاك الشيء. اي بوي le budget qui génère la pêche du black bass aux États-Unis, راه les 2 tiers ديال لي بيش دو لوازير كاملين aux États-Unis. راه كاين دي كونكور اللي شاركتي فيهم، راه ils arrivent le premier prix اللي كيشد البلاك باس الكبير à 8 millions de dirhams le premier prix. Imaginez. Mais pourquoi? C'est normal. كاين لي سبونسور. شكون لي سبونسور؟ كاين لي زيكيبمونتي هذوك راك تشوفوا كيبيعوا لنا الحوايج، كيسحب البنوماتيك، كيسحب السنانر، كيسحب لي لور، كيسحب القصب، و تو سا سي كلهم تابعين دي فيرم ديال ريشيرش ديفلوبمون. ما يمكنش افونسيو بلا سيونس، سي با بوسيبل. دونك هذوك الناس سا جينير ان اونغومون على البلاك باس باسكو علاش ما كنهضروش على البروشي ولا شمال. هو سان بواسون كومباتون اللي كدار معاه وكل شيء، ما كاين حتى مشكل، كيتضارب اكثر من البروشي وداك الشيء. فهاد لونغومون اللي عطاهم ايزون اتاكي l'Europe pour parce que ça génère énormément d'argent. وبقى لهم المارشي ديال المغرب. المارشي المغرب سي بون شوز. حنا باش يجيو عندنا التوريست زافا سي ان فاكتور ايكونوميك ديفلوبمون ايكونوميك، غادي يخدموا الناس في لي ريجيون، غادي يجيو عندنا التوريست، اون فا فيغ كونيتر نو بيي، غادي دخلنا الدوفيز، سي اون بون شوز تري تري بون شوز. غير باش نعرفوا بان هاد النوكيل كاين دي بيي اللي ما دايرينش النوكيل، نوتامون لا سويس سي انترديكسيون ديال النوكيل. في البلاك باس نهار داز بالويدان وما كانش بلاك باس كاين بليزيور فاكتور، انورميمون دو فاكتور. ما نجيش نقولوا راه البراكوناج ولا نجيو نقولوا راه مالي الشبك. باش عرفناها؟ اسكو في دي زاناليز باش نعرفوا الماء بعدا. وانا شرحت لكم ديك المره بان كاع لي ستاسيون كاع الماء اللي جاي من لي زيزين وداك الشيء كله كيكب في الواد، كله كيكب في البراج. هذه واحد حنا ما عارفينش، درنا دي زاناليز اللي دار زاناليز يقولوا لي الله اعلم كي داروا، انا ما فخبريش واش لي ميتو لور باسكو داك لي بواسون سون اون ابيل سا دي بيو اكيمولاتور. اش كيدير؟ سيتادير ملي كيكون شويه بلون واخا كيلغرام كيدخلهم كيبقاو عنده، اللي زيليمين با. دخل الميركور كيدخل، هذاك الزئبق كيدخل كيبقى عنده، دخل الكادنيوم كيدخل كيبقى عنده،
وكيتزاد عليه نهار على نهار، عام على عام، عام على عام، عام على عام، حتى واحد النهار يقدر يقتلو كاع نهائيا. هادي واحد. دونك لاناليز دي زو ما كنعرفوهاش. اش كنعرفوه علاش؟ هذاك الشيء اللي كيبان لنا بعيننا، راه مالين الشبك، يسي بوغي باش يكون مالين الشبك، وملي قداو على البلاك باس تما. ولكن كومون سا سفي كو لي زوتر باغاج ما فيهمش، كاين غير ديال المعارضه ديال التمري. وهذاك انا جو فو لو دي سي لي كونديسيون لا ما كانش بري اون شارج بهاد لي زاناليز ديك نقولوا ديسي 4 ما يبقاش فيه تا هو. علاش؟ انا نشرح لكم. دابا البلاك باس قلنا في وصلنا للماء، الماء ديالو واش ما قلبناش واش فيه، واش لي بوليي، واش كيقتل هذوك لي لاف، هاد ستاد ديال لي فيتو بلونكتون تما راه عندهم لي فيتو زو بلونكتون باش يقدروا يعيشوا. هادي ما عرفناش. ثانيا ايماجيني افيك موا، فكروا معايا واحد شويه، عندك واحد القفز دير فيه جوج دجاجات، كتعطيهم واحد الكاس ديال الزرع ديال الشعير ولا ديال الذره ولا هادي، كياكلوا اليوم ياك. الغد دخلت عليهم جوج دجاجات اخرين، غنبقى نعطيهم هذاك الكاس ياك. الغد ندخل عليهم بيبي 3 بيبي صحيح، غادي يبدا ياكل لهم هذاك الكاس اللي كناخذ. اش غادي يطرى الدجاج؟ غادي يضعف. الا ولدوا البيض ديالهم غادي صغار، حنا كنعرفوا هذا الشيء، غادي صغار. الوليدات لي بوسان اللي تزادوا غادي يزادوا ضعاف ويقدروا ما يعيشوش، مع الا كانت لا بوليسيون والوليدات دايرين عاف ما تعيشوا غادي يموتوا ياك. و اون بليس كاين تصور، هذا عطيت الموديل ديال القفز، تصور هذوك الفليسات كاين هذاك بوعميره حتى هو كيدور تما. الا كان بوعميره ديز غادي ياكلهم الوليدات. دونك سكون ابيل لي بريداتور. ايماجيني واش حسبنا البروشي. انا نهار كنت سكنت في لا ريجون بني ملال باسكو جافي ترافاي افيك لابوتور فايزر بوندون ان بون مومون، مشينا سكننا تما، صيدنا البروشي صيدناه، ولكن بفلوكه لداخل. هذا البلاك باس عقده لا رونومي اللي كومباتون تي بو تصيدو من الجن. الاخر اللي بلي سوليتير وكيكون جالس داخل ساكن الفلوكه باش تدخل ليه. كنا صيدنا البروشي. شكون اللي قال لنا بان كاين فينومين دو كومبيتيسيون على لاليمونطاسيون، واش البرج مابقاش قادهم ياك. هذه لاليمونطاسيون ما عارفينش شكون اللي قال لنا بان كاين البروشي اكثر من بلاك باس. كيف البروشي راه ستان فوغاس، غادي يشفي الوليدات بلاك باس كاع ياكلهم. هذا نوتر فاكتور. حنا قلنا واش البوليسيون ما عرفناهاش، واش لا بوبولاسيون كاينه اون كومبيتيسيون ما بين البروشي والسوندر والبلاك باس والبيرش اللي كاين تما، ما كنعرفوا عليها والو. هذه ما عرفتي حتى شي حاجه. حنا كنجيو لا راه الشبك الله اعلم، راه ما كاينش دي زيت سونتيفيك، راه ما كاين والو. هذه راه جو لو ريبيت مالغري لي جون كي سون كونتر لا سيونس، راه هي سون راس اداب اللي كتشوفوني انا راه سي غراس لا سيونس، راه بزاف د الحوايج لا سيونس. دونك دخلوا في هذاك القفص كاين الكومبيتيسيون، كيولي هذاك البروشي كثر من البلاك باس. البيضات اللي كيحطهم كنعرفوا حنا ان البروشي كيبيض من 58 حتى 20000، الاخر راه ما كيفوتش واحد 20000 10000 او كي ابوبري 4000 باغ كيلو عند بلاك باس. دونك اللي كتحط فيها 2 كيلو راه سي 8000. دونك il est fragile، عنده بو هذوك البيض ديالو. دونك الا كان البروشي كثر منه كتكون ان كومبيتيسيون ما كياكلش. هذه دابا حنا دخلنا لا بوليسيون هي الاولى ديال لي بلونكتون ديال كلشي. اي بي كتبقى حاجه واحده ديال لا وي فري اون ابل دي نوريسوري. دابا ملي كيبيض، دابا عرفتوا ملي كطيح الشتا كيتمجي هذاك الغيث مهود وكلشي مهود كيعمر لهم هذوك حتى البلاك باس كيدير اني كتبيض فيه لا فوميل ولو مال هو اللي كيجي كيريح عليه. وملي كيتولدوا بو دو 10 جور سي با ولا 15 جور كيبقى تابعهم هذاك لو مال. ملي كتكون الشتا بزاف كيجي الغيث داكشي كيحيد لهم هذوك البلايص ديالهم ملوني. علاش برا ولاو كيديروا دي ني ارتيفيسيال، كيصوبوا العود اون كاري وكيديروا تحت منو الكرياش كيعمروا بالكرافيت. دونك لي كوان ديالهم اوفري واش كاينين اسي. سي ان اونتروتيان هادشي ماشي باغ هازار. اون بو با كونتيني علي كوم سا مدرمين سي فيني. الا ما كانش هذاك الشيء مقنن وبلا سيونس سيرتو لا سيونس خدامه معاه راه اون بو با افونسي. اي سي دوماج. علاش ما يكونش عندنا حنا هذاك بلاك باس بالكثره والناس يمشيو يصيدوا ويلقاو بلاك باس ويجيو لي توريست. سي بوغ لوتر بيان، بلادنا حنا اللي كنموتوا عليها اللي تزدنا فيها ونموتوا فيها. انا جو بارل، انا راه جو نابارتيان ني ان جروب ني ان بارتي بوليتيك ني اسوسياسيون ريان. انا ça fait plus que 12 ans je défends le littoral المغرب parce que c'est mon pays اللي زدت فيه وزادوا فيه ولادي et que je mourrai فيه. مي كان بودلير كيقول واحد الكلمه l'homme libre chérira toujours la mer. حنا ولاد البحر
on veut rester libre. Donc, la liberté, on n'appartient à rien. Ce qu'on a envie, on écrit, aucun كتبو. غير نرجعوا ديال ها المشكل ديال النوكيل. النوكيل كان عنده الديزافونتاج ديالو حتى هو النوكيل. D'abord les données, les statistiques avec du recul. Je sais que c'est une question très difficile. Même en Europe, ils sont en train de discuter. Quel est pour, quel est contre, quelle utilisation. D'après les années, ils ont utilisé Nokia. Ils l'ont utilisé d'abord pour but, باش ملي يكونوا les concours, ويجيو les équipementiers ou les sponsors, وعاطي الفلوس, يكون un concours réussi. Parce que un concours, اللي تمشي ليه والناس يسو ديبلاس par avion, ويجيو يحضروا لك وما يصيدوا والو, ما بقاش يرجعوا عندك. هذه il faut le savoir. Il faut qu'il vienne ويقصر ويكون ان بري ويتلاقى بلي غرو. واش قلبنا حنا الباراج واش كاين لو بلو غرو بلاك باس شحال فيه؟ اسكو انا درنا دي كومبينيزون دي ماسك وهبطنا كنقلبوا باسكو سي سفي اوسي. لي جون يفو لو كونتاج كيديروا الكومبينيزون كيهبطوا بار متر كاري بار 10 متر كاري كيقلبوا هنا وليد هنا بلاك باس شحال عنده شحال هذا وكيطرحاتهم كيعطيو لي دوني. مي سي اون بو فير سا là on ne demande que ça. Mais Anna, je parle sur des données scientifiques parce que j'ai enseigné la bactériologie à l'Institut de biologie de biochimie ici au Maroc. قرينا على برا شفنا le bateau d'infirmière donc ما كنهضرش dans le vent si j'étais pas sûr autant que scientifique. Mais les données ديالي راه ما تلقاونيش هنا وما نهضرش. Mais il y a certains qui n'aiment pas. Mais tant qu'il y a des gens qui apprécient هادشي اللي كنعاود راه واخا بقاو une dizaine انا جو رابورت لانفورماسيون. غير كيسمحوا لي الاخوان اللي قال يهضرنا على البونغا ولا الفرشور دو بواسون مع الوقت نتمنى لا خلنا الله في الحياه راه اون بارلوغا بوكو دو سوجي. وهذا غير بوغ لو نوكيل. بون رجع غير لو نوكيل. انتم عرفتوا بان النوكيل الميكوس اللي هضرت عليه ديك المره بان با 100% كلشي كيعيش. ملي كتجبدوا من تحت لا ديبرسيون ديالو حنا نشوفوا الدراري اللي كيديروا السكافوندر هاد الايامات كيبقى فينا الحال. علاش كيبان لك شحال من واحد مودي الصيد مات الحوت مازال معلق ليه. مي بوركوا؟ مي باسكو يا با اون انفورماسيون جوست. راه واحد اللي كيدير لابي سومارين راه عمرو ما خصو يهز بوحدو وخصو يدوز باغ دي كور باسكو هذيك لابني كتجيك اون فراكسيون دو سكوند كتكون تصيد ما كتعقلش على راسك. تا با الطون بالحد باك تقول تغرق نبدا نغوت ولا هادي ولا هادي. راه الاكسجين كيعمر ما كيبقاش عندك الاكسجين كيعمر الصون ديالك بالغاز كتغيب ان انستون ميم. علاش كتلقاهم ميتين ويديهم دايرينها؟ باسكو سور لو شون tu perds conscience. Et c'est dommage. Des gens qui meurent parce que il faut هذا le côté ديالهم اللي كيديروا لابري يديروا اسوسياسيون ويسونسيبليزيو لي جون. هادشي كامل واقع. احنا on dit encore des gens qui sont responsables qui disent احنا ما عندنا نديروا موسوعات. الموسوعات il faut les comprendre الموسوعات. احنا ما نديروا بالسيونس. On peut pas avancer sans la science mes amis. Je dis ça, je suis un petit peu سمحوا لي ما énervé علاش parce que نشوفهم plus jeunes que moi et ils refusent de savoir. On ne peut pas avancer. Ah, ouais, d'abord le Black Bass. Ben, qui là, il me dit, les gars, parmi les ordinateurs, qui me disent pourquoi le Black Bass McKinch. Allez, elle a une réponse. S'il n'y a pas des données scientifiques, on ne peut pas avancer. Bon, donc, comme des pays comme la Suisse, ils interdisent. C'est un poisson, c'est pas une balle de ping-pong. Il y a trop de parfois كتشدوا لا ماشوار ديالو واحد البلاك باس مسمينو بلاك باس غروند بوش فيه 3 فاريتي تقدر هادي ديكالي ليه هاد لا ماشوار. بارفوا اللي جبتيه من الماء بالزربه ما كيديرش هذيك لا ديبريسيون هضرت على لابني. علاش هما ملي كيكون طالع من التحت كيدير دي زيسكال بور ديكومبريسي يلا باش كيطلع. بارفوا كتهزو هادوك لي برونشي ديالو لي سيلول كيطرقوا فيه لداخل. بارفوا كتحيد ليه الميكوس اي انسي دو سويت. اي لي دوني اللي عند دابا اللي كاينين ça n'a jamais repeuplé. Ce qui a repeuplé les lacs ou les barrages, c'est le prélèvement raisonné. Je ne prélèvement raisonné. En France, côté Est, en 2019, il y a un bar par jour, par pêcheur. Et des secteurs, le maillage, le poisson maillé au-delà de tant centimètres, mais le prélèvement, il se fait en faisant le dénombrement dans le lac. Un brochet, vous savez que le brochet, c'est peut-être c'est le bar هو الدرعي ديال الواد والصندر كنا نقولوا ليه هو الميرون ديال الواد
ولو بروشي ملي كديرو اون بابيوت بابي الومنيوم وكدير معاه شويه النافع وشويه اوراق ديال البسباس ودخلوا الفران راه ستان ديليس. الوغ بوركوا انا تحرمني من ناكلش البروشي؟ سيل يا باغ اكزومبل بليزيور بروشي باش ما توقعش هذيك لا بريداسيون شي كياكل شي نحسبوه وقول لي شحال نهز واحد كوم سا جوغي لو دروا. كاين دي ريستورون دي جون اللي ديموندو لك لي ريستورون يقول لك بغيت ان بروشي تقول لي ما عندناش. دونك ان ريزونمون ان بريليفمون بعقلو سيتادير شحال من واحد داكشي سي سا و ريسبكتي لا بيريود لو ريبو بيولوجيك. ولكن ما يدار ريبو بيولوجيك تيكونوا لي زاناليز نقينا الماء نقينا لي ستاد فين كيتوالدوا لي فغيير كلهم كاينين وديك الساعه نديرو ريزونمون بريلوفي ان بار ان. و سي كوم سا كو لو بواسون لو ريبوبلمون ولا حتى عندنا لو ريبوبلمون يدار ديال لي بواسون ويكثروا ويجيو عندنا التوريست. حنا مغاربه باغيين نمشي تكون مونبي انا هو لو ميور. مي ما فهمتش انا لي جون كي سون كونتر لا سيونس كونتر هادي اللي كندير الله اعلم الله يهدي ما خلق. سمحوا لنا الاخوان المره الجايه لا طال العمر نقدروا نهضروا على البونغا ولا الكونسوماسيون ومازال انا جو فو لو دي نساليو من هذا الكور تيوريك وديك الساعه واخا تعلقنا القصبه نعاودوا نرجعوا للبحر عاوتاني من جديد. سورتو سبيسياليتي سيرف كاستين جي توجور ادوري بلوس كو لا بولوت عندها ماليها سي لو سيرف كاستين. On va aller au fur et à mesure mais نساليو لي باز دابا غير لي باز اللي خصنا نعرفوهم. دونك ها انا وريتكم ديال الستاد ديال الشين اليمونتير اللي ما كانش هذاك الشيء كيدار راه حنا غير كنخربقوا وما نوصلوا فين. سمحوا لي انا غير كنت شويه معصب على الناس اللي دابا اكتيالمون اللي الناس صيفطوا دي سوند مشاو لفينوس دايرين صافي بليس كو 4 سنين وما غادي فلير وكتهبط كيهبطوها 50 سنتيمتر على لا سيبل ديالهم. وكنجيو دابا كنقول لك انا ما عندنا نديرو بسونس ما عندنا نديرو موسوعات ما عندنا الناس كيديروا كوبي كولي سي با فغي باسكو بون تفهم ليا لا دي ان اي ليليس افيك l'arginine ميم سي تو كومبران عطيها لك ما تفهمهاش سي تو نا با لا باز باش تفهم لا شين دا دي ان وباش تفهم كيسكي مول تريبلويد وباش تفهم بزاف د الحوايج ما عندكش لا باز. بحال انا نمشي عند مول انفورماتيك وتعطيه شي واحد انا نمشي دابا ندخل ونبدا نقرا موسوعه في الانفورماتيك ما فهم فيها والو سي با انفورماتيسيان. دونك غير الناس يعبر فمو يعرفوا ما يقولوا حنا راه اوني لا باش نتعاونوا باش نمشيو بزاف. جيتي كرونيكور في ريزاغرو ماغازين كتكتب لهم سي اون ريفي فرونسيز جي ايكري ان ليفر. راه دابا انا باش نقولها لكم الدراري غير راه 20 درهم تي بو لو تيليشارجي اللي ديستريبيي اون فرونس اي نون با ايسي. راه تدخل لافناك دير ارسلان كمال تلقى ديالو. جي سوي باسي عند محمود بدينا مع ليميسيون ديال رحله الصيد دزنا ديك المره لا موش. انا بور فو مونطري درت هذا لا موش صيدنا فيها اون بلجيك. ها هي بيشا لا موش كاع ها هو هذا غير سي ان كادو. ها هو ها هي لا موش هنا شفتوها مزيان. كنا خدينا ملي كان ديك الساعه كون ايتي اونكور جون ومشينا نبيشو ا لا موش دون لو طون. لا موش ني با اونكور ديفلوبي باسكو ان بتي بو الي شير بحال البيشولور داكور. اي اون ا يو دوطخ بري في هذاك الصالون و جي بارلي ديال تشوفوا دخلتوا للسيت ديالي راه هو www.gpc.ma. فوالا انا قلت لكم هادشي غير حيت البنادم كيقول لك لا راه كينقل كيحط كهذا لا علاقه. راه دوزنا حياتنا في لي بون ديال لونيفرسيتي. سمحوا لي بزاف طولت عليكم. لا عندكم شي سؤال ولا عندكم شي سوجي حنا راه ملي كنحصلوا اون تيليفون صحابنا باقيين دابا اكزيكزارس في اللابوراتوار. لي ريشيرش اللي كاينين دابا باش تقولوا لوليداتكم حاجه على ابروبو ديال الافريمير راه باقيين دابا لي لوريا اللي دايرين il veut soutenir un doctorat في البيولوجي مارين راه باقيين دي بورس اوروبيان اللي كيتعطاو بوندون لا ديوري ديال لا سوتونونس ديال الدكتوراه بوندون 3 ans à 4 ans. غير tu pars في الباطو وكتبقى في لي زوسيون عندك ان ميتي تو اونكادري بار دي بروفيسور اللي عندهم فوق 30 عام ديال الخدمه وعندك ان سالير وكتخرج تانتيغر لابوغاتوار. مي غير خصك تكون الوريا باقيين لحد الان غير بنادم خصو يفهمها ما فيها لا غاسيزم لا والو. غير تكون ان بون اليمون وكياخذوك تكمل معاهم الدكتوراه وكيعطيوك باقي لي بورس جوسكا ميتون باقي لي بورس كيتعطاو لي زيتيديون ماروكان دو فاسون سي انترناسيونال. دايور اللي كنا تلاقينا ستو ان اسبانيول ايتيديونت اللي كانت مكلفه باش العبار ديال لي زو كتشوف فيهم واش فيهم لوبيو او ميكروسكوب كيتعبر فوق 2000 4000 كدوز وقتها 1 2 3 4 باش كتحسب.
دونك غير باش نفهموا، كاين لاشين السلسله الغذائيه فيها لي فيتوبلانكتون، فيها لي زوبلانكتون، فيها لي لارف لي زو، فيها لي جوفينيل، فيها البواسون فوراج، وفيها لي بيلاجيك باغر وهذا، وفيها لو طون. دونك راه مايون من هذاك يحيد راه مشى كلشي. وباش نحكموا كاين ولا ما كاينش، لما دوزناش هذوك كلهم لي زيتيد سيونتيفيك، راه اللي قال لكم شي حاجه راه كيكذب عليكم. جو فو ريميرسي اي à la prochaine.